السلام. واش الخوت كيف ما شفتوا معنا البلان في العنوان؟ اليوم غادي تكون حلقة خاصة على مجموعة البلاك ارمي او ما يسمى بالجيش الاسود، اللي كتعتبر ما بين اشرس الاولتراس في الموفمون المغربي. وبالنسبة لكلمة الشراسة فراه قليلة في حق هاد الجروب اللي متشبت بمبادئ الاولتراس. تبع معايا وغادي تعرف علاش. نهضروا على اخر الاعمال اللي قامت بهم هاد المجموعة والالبومات اللي صدرات ولي كورتيج اللي دارت، وبطبيعة الحال البيشال اللي قلبت. بما اننا في كلمة الاولتراس سول بلانا الخوت، اولتراس هي كلمة لاتينية اللي كتعني المتطرفين، اللي كتظهر بصورة المجموعات اللي معروفة بانتمائها وولائها الشديد لفريقها. باش ما نطولش عليكم بزاف حيت عارفكم بغيتو تعرفوا هاد الجروب. مجموعة البلاك ارمي تأسست على يد مجموعة ديال الدراري من مدينة تمارة اللي بدات الحكاية ديالهم سنة 2006، وبالضبط 16 سبتمبر اللي كان أول ظهور لهم بمدينة الخميسات من بعد مجموعة أولترا عسكري اللي كيعتبروه خوهم الكبير في الفيراج، اللي كيجمعهم حب واحد وكلمة واحدة: كورفاتشي فاميلي. رغم العدد المحترم اللي كانوا به في ذاك الوقت غادي يقدروا يبصموا الاسم ديالهم في مدة قليلة اللي غادي يزعزعوا فيها الموفمون المغربي بديك الشراسة اللي فيهم. وبالنسبة للوغو الخاص ديالهم هو عبارة على ملكوفية الفلسطينية. غادي يكون ليه الفضل كأول أولتراس في الموفمون المغربي كتقوم بتسمية تاريخ تأسيسها بالعام الهجري اللي هو 1427. قبل ما ندوزو لآخر الأعمال هاد المجموعة ما فيها باس إلا بغيتي درتي لايك وفرقعتي ديك سابسكرايب وحط في الكومونتير المجموعة اللي كتنتمي ليها، وكون أكيد غادي نلبي ليك داكشي اللي بغيتي في الحلقة الجاية. ما بين آخر الأعمال مجموعة البلاك ارمي قامت بدخلة رواد في ملعب باب الرواح ضد نادي القنيطري اللي كان عبارة على 3 أعضاء ملتزمين داخل الفيراج وازين في يديهم أجاج حمر مرفوق بميساج لوف اوف ذا جيم نوت فار فايم، اللي كتعني حب اللعبة ليس من أجل الشهرة، اللي كان كلاش لشابين بالأولتراس. وتيفو اخر في مدينة طنجة اللي كان مكتوب فيه كلمات فيلية اللي عبروا بها على الحب والوفاء ديالهم للفريق. وتيفو اخر في ملعب القنيطري ضد الدفاع الحسني الجديدي في كأس العرش غادي يحملوا تيفو مكتوبة فيه كلمة تروفي اللي كتعني الكأس اللي كانوا كيطالبوا فيه في ديك السنة. وواحد الوقيته غادي يتحول حرف الطي لحرف 12 بما انهم كيطالبوا بكأس العرش رقم 12، ومع ذلك غادي يخسروا في ديك المباراة وما غاديش يستسلموا. وسنة 2019 غادي يطلعوا تيفو المرحوم امين عضو من اعضاء هذا الجروب الله يرحمه ويصبر والديه في هذا النار. تيفو كان عبارة على صورة المرحوم مكتوبة عليه دير اللي كتعني عزيزي، اللي رافقوه بميساج your soul is which is forever اللي كتعني روحك معنا للابد. وهنا كتحس باللي فريمون هاد الناس عايشين المونطاليتي اولتراس ريسبكت ليهم. وفي نفس السنة غادي يقوموا بدخلة فيها اللوغو الخاص للمجموعة اللي كيفتخروا به، اللي كان كلاش الاول للسلطة والثاني الاعداء اللي كيحاربوه، اللي غادي يعبروا تحتو بميساج وي وير اند وير ستيل تاكينج تي ويل، اللي كتعني كنا وما زلنا ناخذ عجلة القيادة. وهنا غادي نكونوا دزنا مرحلة تيفوات. واخا انا عارف غادي يجي عندي واحد من تامي لهاد الجروب ويقول لي ما قلتيش تيفوات كاملين، وغادي نرد عليه باللي الا جيت نذكر الاعمال كاملين فراه خاصني حلقة خاصة لهاد الشي ديال التيفوات. هذاك الشي علاش ذكرنا غير اخر الاعمال. ألبوم سبيريتو دي سبارتينينزا اللي كتعني روح الانتماء، اللي فيه 8 ديال التراكات، وتراك منهم كيحكي على المعاناة من 2006 وداكشي اللي عاشو حتى ل 2014. وألبوم نيفر ديد اللي كتعني لا يموت ابدا. هذا الالبوم تطرح سنة 2010 من بعد ما رجعوا بالباشاج للتيران اللي كانوا ممنوعين يباشيو في المغرب كامل بسبب الاسم الخاص بهم اللي كيحمل كلمة الجيش الاسود، والاتهامات من طرف مجموعات اخرى اللي كانوا ضحايا في لعبة الاولتراس على يدين البلاك ارمي. وهذا الروح اللي فيهم وعدم الاستسلام هو اللي خلاهم يكتسحوا حروب على المملكة المغربية من الشمال للجنوب بالشعبية الكبيرة اللي ولات عندهم حاليا.
والبوم العائله الكبرى اللي كيحمل 8 ديال التراكات اللي كيهضروا فيه على الواقع اللي كيعيشوا. والبوم هيستيريا اللي فيه 8 ديال التراكات وفيه دي شون صوارين. البوم فاتوس لوكوس اللي كتعني الرجال المجانين بالاسبانيه اللي كيحمل 8 ديال التراكات. ومن القواعد اللي متبعينهم هاد الجروب هذا فيكتوري اوروار اللي كتعني النصر او الحرب اللي غاديين بها ومتشبتين بالقاعده ليومنا هذا. وبالنسبه للكورتيجات فراه كاينين بزاف، وباش ما نطولش عليكم غادي نشوفوا كورتيج واحد اللي كان في مدينه الدار البيضاء. وبالنسبة لهاد الكورتيج فراه تنقلوا فيه المجموعات بجوج تحت شعار هوس لي زانديان كازارابت. من بعدها غادي يخرجوا تراك كيعبروا فيه على داكشي اللي داروا. نخليكم شوية مع الديسك. صوت من كورتيج كبير هذا جيش العاصمة، أي شيء معنا ربي يولى حروف الندمة، يلي ضغطي فينا كيف هذا تكوي في الفيل، صورني بحجري زومي في بلادك ما قد تزيد. وبالنسبة للتراك اللي بغيت مزك ليه فراه مع ألبوم العائلة الكبرى، التراك اللي بينوا فيه على الشراسة وبأنهم مازال غادي يعاودوا شي كورتيج إلا ما احترموش راسهم دوك الناس. ودابا وصلنا للمهنة ديال الجيش الأسود اللي هي قلب البيشان. ومع العلم أول أولتراس كتقوم بقلب الباش هي مجموعة البلاك أرمي. أول ضحايا كانوا في قبضة العساكر باش البريغاد روج اللي كيتواجد بمدينة تونس. ومن موراها غادي يديو باش فريدوم المساند الرجاء البيضاوي اللي بصراحة هاد الناس قبلوا باللعبة وانسحبوا اللي كنعتبرهم فريمون اولتراس. ومن موراها غادي يقلبوا باش اولتراس وينرز، وعلى حساب المعلومات اللي عندي انهم نكروا الحقيقة وما انسحبوش. واللي عنده شي فكرة على هاد البلان يحطوا لتحت في كومونتير الخوت، بحيث ان الجيش الاسود هذه هي المهنة ديالو فراه ما يكتفيش بهاد البيشان. والا جيت نجبد كلشي راه ما نساليش. ونخليكم شويه مع التراك اللي كيوضحوا فيه لي زولتراس اللي ما تقبلوش الحقيقه، وهاد الديسك اللي كيتواجد في البوم فاتوس لوكوس. يا عالم فوق شحال من باش وفي سيف ايدينا الاسرائيلي بيدي صدمة كبيرة قدام عينهم وما تعرفوا بيها عقليتهم في ريدي وبلا كارمي فاتشو الحدود تونس وليبيا وتشور علينا الشديد. وبالنسبة للعساكر فراه كيواجهوا صراعات ضد الأمن في كل مباراة ليهم بسبب القمع وعدم الإخضاع إلى أي طرف. كان تعجبكم وكانوا يهزوا ميساج كيوضحوا فيه داكشي والو. لا نسيت شي حاجة ولا ناقص شي حاجة مبادئنا غير قابلة للتحت في كومونتير. واللي كينتمي لشي مجموعة يحطها ليا لتحت في كومونتير باش الحلقة الجاية تكون عليها.